كلهم جاءوا، كلهم كانوا هنا في لاس روثاس مقر المنتخب الإسباني في ضواحي مدريد. من أوروبا كلهم جاءوا، وإلى أوروبا كلهم عائدون. الأنظار كلها توجهت إلى دافيد ديخيا. هكذا كان يبدو، مزيجا من السعادة في التواجد مع المنتخب وفي مدريد، وخيبة أمل لم يخفها سوى ابتعاده عن الإدلاء بأي تصريح لوسائل الإعلام. قلت دائما دافيد لاعب محترف، وأظهر ذلك منذ بدايته الأولى. الجميع يعرف أنه حارس كبير، وأي فريق في العالم تزداد قيمته بوجود دافيد، وأنا أراه كما عودني هادئا رغم أنه يمر بظروف عصيبة هذه الأيام، ولكنه صديقي وسأظل أساند. وإذا شاءت الأقدار ألا يتحقق حلم ديخيا في الالتحاق بالريال، فإن إيكر كاسياس ترك فريقه الوحيد في مسيرته مكرها، لكن السعادة التي يبدو عليها حولت اختياره بورتو والبرتغالي إلى مغامرة مثمرة قد تبقيه أساسيا حتى في اليورو 2016. إسبانيا تعاني من نقص لاعبين في محور الدفاع، السبب تواجد عدد كبير من الأجانب ضمن الأندية في هذين المركزين، خلافا للظهيرين اللذين يتوفر فيهما عدد كبير قد يجعل المدرب في حيرة عند الاختيار. أما المعضلة فتبقى الهجوم أو رأس الحربة، الهداف الذي يحتاجه أي فريق للفوز. ما ينقصني هو تسجيل الأهداف، وأنا أعرف ذلك، وأشعر الآن بتحسن على المستوى البدني. أعرف أنه بإمكاني تقديم الأفضل، وأتمنى أن تكون البداية من الآن. أيا كانت مشاكل المنتخب، فلا شك أن ديل بوسكي سيجد الحلول اللازمة لاغتنام أولى مبارياته أمام جمهوره. هو الذي ينتقل كما جرت العادة في كل استضافاته من مدينة إلى أخرى في إسبانيا. إسبانيا لم تعد ذلك الفريق المرعب بعد مونديال كارثي، ولكن لا يمكن لأحد والفرنسيين على وجه الخصوص أن يتصوروا اليورو 2016 بدون لاروخا. التأهل وارد لو بل واجب، وسلوفاكيا أولى العقبات على الطريق. جمال جبلي، بي إن سبورت، من مركز تدريب منتخب إسبانيا في لاس روثاس. تلقى الدولي